الحمد لله باسط العطاء مجيب الدعاء أحمده سبحانه على السراء والضراء حمدا يملأ الأرض والسماء وما بينهما مما يشاء وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له الملك الديان ذو الجود والإحسان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إني أتمنى أن أخطب بين أيديكم خطبة يسيرة وجيزة حول الموضوع الاحترام المتبادل بين أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وآل بيت النبوي. أنا أشكر الطلبة الإسلامية التي اهتمت لهذه المسابقة. أيها الإخوة الكرام والقداة العظام، كثير من الناس يجهل أو ليس لديه معرفة كاملة بمدى العلاقة التي كانت بين آل بيت النبي وأبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، وتجلية لهذا الموضوع البالغ الأهمية في نفس الوقت. أيها الإخوة، الاحترام سلوك متبادل، فلا يمكن أن تجده من الآخرين ما لم تقدمه له. وقد قيل الاحترام أجمل ما يتركه الإنسان في قلوب الآخرين، كما قيل أعطوا الاحترام لكي تكسبوا الاحترام. أيضا أعطى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وأهل بيت، كما أعطى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه الاحترام. والعلاقة بين آل بيت النبوي وبين أبي بكر علاقة خاصة يسودها الود والانسجام والمحبة والاحترام، ويتبادل طرفاها محبة خالصة لله. أيها الإخوة، ها هو الصديق رضي الله تعالى عنه يثني على القرابة بما يليق به وبهم رضي الله تعالى عنه، كما روى البخاري في صحيحه أن أبا بكر رضي الله تعالى عنه وقال لعلي رضي الله تعالى عنه: والذي نفسي بيده لقرابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أحب إلي أن أصل من قرابتي. أيها الإخوة، انظروا إلى هذا الاحترام، كيف استخدم أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه المحبة لأهل البيت. عن عقبة بن الحارث: صلى أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه العصر ثم خرج يمشي بعد وفاة رسول الله صلى الله عليه وسلم بليال، فرأى الحسن رضي الله تعالى عنه يلعب مع الصبيان، فحمله على عاتقه وقال: بأبي شبيها بالنبي ليس شبيها بعلي، وعلي يضحك. أيها الإخوة، هذا المزاح بينهم، والمزاح يدل على المحبة والاحترام. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: إن أعظم الناس أجرا في المصاحف أبو بكر الصديق رضي الله تعالى عنه، كان أول من جمع القرآن بين اللوحين، وما توفيقي إلا بالله.